السلام عليكم من جديد. دروك نمشيو نديرو la solution de le premier exercice de la série 1 du chapitre 1 de cours 1. عندنا l'exercice واش يقول قلنا une charge électrique Q se trouve dans un champ magnétique B et se déplace avec une vitesse V sous l'effet d'une force selon la relation. العلاقة تاعنا هي F égale à Q fois V fois B sinus alpha, avec alpha représente l'angle entre le V et le B. دروك المطلوب واش قالوا لنا حسبوا؟ قالوا لنا calculer la dimension de B. كيف احنا راح نكالكوليو ديزولي la dimension de B. راح نجيبوا exemple 1. راح نجيبو الريلاسيون تاعنا اللي هي F égale à Q fois V fois B sinus alpha. نخرجو لو B راح يرجع لنا B égale F sur Q fois V fois sinus alpha. En premier temps هذه هي باش نسحقو خرجنا لو بي. دوك واش نمشيو نخرجو هادي وهادي وهادي لي غروندور تاعهم avec condition que هادي راح تجينا 1 غادي تخرج لنا 1 بويسك ما عندهاش هذاك لو غروندور تاعها هو 1. واسم عندنا اون بروميير طون عندنا لو اف كما شفنا قبل في لو كور. واسم عطانا لا فورس واش راح تجينا نديرو اونتر لي موديل تجينا هكا ام فوا 1 ايكال كما شفنا 1 ال تي موان 2. نروحو لو دوزيام اللي هو لا فيتاس واش راح تجينا في كما شفنا المسافة على الزمن وراح تجينا راح نكتب لكم هادي باللي حنايا نردوها فوا وحنايا تطلع لنا ويجينا 1 موان 1 اللي هي راح تخرج لنا 1 ال تي موان 1. خصنا هكا وخصنا هكا داكوغ. اسم عندنا تاني درنا لو اف درنا لو في دوك يبقى لنا لو كيو تاعنا واسم يساوي لو كيو. حنا عندنا قانون اللي هو اي ايغالا كيو سور تي ياك. خرجوا لو كيو واسم يعطينا 1 اي فوا تي. نديرو لو موديل تاعنا Q égale I fois T. D'accord. واش راح يخرج لنا شفناهم قبيله. je vous montre ان اي كبير. شوفوا هنايا هاي la dimension de I. La dimension de l'intensité de courant électrique, c'est un grand I. Ou le T, عندنا T كبيرة. راح تجينا I fois un grand T. نروحو لو بي تاعنا لو بي إيغال واش لقينا هنايا M L T moins 2 sur واش لقينا لو كيو اللي هو اي تي مش غلط لو كيو
اي تي، ولقينا الثاني ال تي موان. مننساوش لو سينوس تاعنا، فين نخرجها لكم منه. فوالا راح يجينا ان هذا فوا ان. واش راح يساوي؟ احنا اون دوا سامبليفي. هاد لو ال راح يمشي لنا مع هاد لو ال، هاد لو تي راح يمشي لنا ان بويسونس مع هاد لو تي. واش راح يمشي لنا تاني؟ هادو هما ان اوتر تي. هاهذا سي بون. راح يجيني ام t moins 2 sur 1i. هاد لو تي مع هاد لو تي مع هاد لو تي، هادي مع هادي، راح يعطينا ان تي موان 2 سور ان تي موان 1 فوا ان تي. ياك هي حنايا بلا ما نسامبليفيو هادي مع هادي، راح نسامبليفيو غير هادي مع هادي. انا جو باغ لو تي باش نشوف شحال عندي ان تي، باش نعرف شحال يبقى لي هنايا وهنايا. دونك نقلع غير هادو اللي راهم لتحت ونخلي هادي اللي راها الفوق. بيسك كون نجي نقلع راح نقلع هادي مع هادي، عاود نقلع هادي مع هادي وندير لا سوم، عاود تخرج لي ان تي على بويسونس موان 2. بيسك راح نولي نطلعهم لهنايا، وكي نطلع هنا يولي عندي لو ميم شوز. كون نطلعهم تجيني ان تي موان 2 فوا ان تي موان 1 فوا ان تي. يا دوك هادي تمشي مع هادي ديريكتومون بلا ما نضلو تحسبوا فيها. دونك راسي لو بي تاعنا ايكال ام تي موان 2. هاد لو اي نطلعوه اي موان 1. هذه هي لا dimension de B.